في الوقت اللي الشعب المغربي ما كانش راضي على المباراة ديال البارح، هاد خونا في عالم موازي. قال لك اسيدي في التصريح ديالو من وراء المقابله: نحن سيطرنا وضغطنا ولكن تعادلنا بسبب خطأ واحد كلفنا ضربة جزاء. مثل هذه المباريات تعلمنا الكثير، وبصراحة أنا أرى الإيجابيات أكثر من السلبيات من هذه الناحية. ركز لي على هذه المباريات تعلمنا. السيد راه مازال باقي غير كيتعلم فينا. والشريف راك مدرب ديال المنتخب الوطني المغربي، ماشي ديال فرقه في ال troisième. وبهاد سلسلة الانتصارات السيد تيق راسو، يسحب ليه باللي هو مدرب. واللي كيزيد يضحك ان هاد الانتصارات كلها كانت ضد فرق ضعيفة وكلها كانت في بلادنا. فين ما كان شي منتخب ضعيف كيعيطوا ليه وكيغلبوه ب1-0، وهذا كيهز مناخرو السما، زعما اش بان لكم في رابع العالم. وراه السينيغال الشريف باش توجد هاد البطولة راه لعبت مع الانجليز وعطاتهم 3-0، ولعبت مع البرازيل تعادلت معاها، وسير نتقلب ليا على البحرين ولعب معاها باش تبقى شاد ليا الترتيب ديال الفيفا. وانا على ثقة تامة كون شدكم المنتخب ديال السكيتيوي كون عطاكم شي 3-0. السيد جمع الدراري غا في سيمانه ودا بهم بطوله. خلينا لك الله تعالى.